السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا ملاح وتكونوا بخير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد وفي غوسيت جديده. الوغ كوم توجور كيما عودتكم توجور مع لي بون غوسيت، الوصفات السهله الاقتصاديه والبنينه وبوكو بليس الوصفات الناجحه. الوغ اليوم حنبارطاجي معكم لا فاصون تاعي كيفاش نخدم ولا كيفاش نبريباري هاد لو فلون كراميل في الفوغ. كيما راكم تشوفوا فيه يجي عالي ما شاء الله، لا كولور تاع الكراميل بزاف شابه، خفيف وبزاف بنين. لا بريباراسيون تاعو تري فاسيل افير ولي زانغريديون ماشي كامل مكلفين. هكا بلا ما نطول عليكم نروحو نشوفو كيف المقادير وطريقه التحضير. بسم الله نبداو بلي زانغريديون. اول حاجه نحتاجو هنايا 4 حبيبات ولاد الدجاج يكونوا دافيين. سي امبورطون لي زو تاعكم يكونوا دافيين باش لو فلون تاعكم ينجح. هنايا نحتاجو نص لتر تاع الحليب، وهنايا نسحقو تاني 3 مغارف كبار تاع ماكله تاع سكر، وهنايا نسحقو اون بون كونتيتي اون كويير كبيره تاع ماكله تاع لافاني لازم تكون بيان بومبي، وهنايا نحتاجو تانيك 140 غرام تاع السكر. هاد السكر راح نخدمو به لو كراميل. كوم بروميير ايتاب هنايا راح نخدمو الكراميل في كاسرونه ثقيله. راني راح ندير هذيك 140 غرام تاع السكر. دو بريفيرونس تخدمو في حاجه ثقيله باش السكر تاعكم ما يتحرق لكمش. هنايا نشعل على لا كاسرول ديالي نار قليله، فوالا ديروا ان فو دو باش السكر تاعكم ما يتحرق لكمش تمتم. والسكر تاعكم هنايا ما تحركوهش كامل، جوست كي نشوفوه في لي كوتي ولا في لي باروا هنايا درنا ديك لا كولور دوغي بدا يذوب، تماتيك نستعملو ونحركوه بلا سباتول. هنايا شوفوا السكر ديالي كيفاش بدا يذوب لي في لي كوتي وبدات لا كولور ديالو تحماق. هنايا نقدر نستعمل لا سباتول، تقدروا تستعملوا هذه سباتول اون سيليكون، سينو تقدروا تخدموا تاني غير بالمغرفه اون بوا، مغرفه تاع الحطب. حركوا بيان السكر تاعكم حتى يذوب، نحركوه مليح فوالا حتى ياخذ معنا هذيك لا بيل كولور دوري. ما تخلوش يحماق بزاف ولا يولي فرونسي، سي جوست يذوب هذاك السكر. فوالا هنايا كيما راكم تشوفوا السكر تاعي قريب يذوب لي كومبليتمون. ما تغفلوش عليه كامل، بقاو غير حركوا فيه باسكو السكر يتحرق فاسيلمون. فوالا وهنايا الكراميل كل واحد كيفاش يخدمو، كاين يدير السكر ويعاونو بالماء، انايا لا نحب ندوب السكر وحده باش نتحصل على نتيجه مليحه. واللي حبت تعاون روحها بالماء في 140 غرام تاع السكر تضيف حوالي 2 مغارف كبار تاع ماكله تاع الماء. عليك الكراميل ديالي راه واجد. هنايا نجي ديراكتومون نفرغو في لو مول اللي راني رايحه ندير فيه الفلون. هكذا نفرغوه في لو فون وردوا بالكم باسكو الكراميل كيما على بالكم شويه دونجورو يبدا يطرش شيتو. هكذا نفرشوه كامل. هاوليك الكراميل ديالي بعد ما حطيته في المول راني رايحه نخليه يبرد ويشد روحو. انايا اليوم استعملت هاد لو غران مول فاميليال، نتوما اللي عندها هكا تقدر تستعمل هكذا، سينون تقدروا تستعملوا غير هادوما لي رامكان تاع الفلون. سما يجيكم ان فلون انديفيدوال تاني كيجيكم شباب ويجيكم بريزونطابل، كل واحد يستعمل في الشكل اللي يحبو. الوغ نخلي انايا هنايا الكراميل ديالي يجمد ويشد روحو ونروحو نوجدو كيف لو فلون. هنايا كيما قلت لكم رانا رايحين نبداو في لا بريباراسيون تاع الفلون. هنايا راني حنعاود نستعمل لا ميم كاسرول بلا ما نغسلها، سي جوست باش نغاردي هذيك البنه وهذاك لو غو تاع الكراميل. هنايا عندي هذيك نص لتر تاع الحليب، نفرغها في لا كاسرول ديالي. الحليب تاعكم يكون مغلي بيان سور. وهنايا نحط الحليب ديالي ولا لا كاسرول فوق الفورنو، سي جوست باش يدفى ماشي يغلي ويولي بقبق، سي جوست باش يدفى. لازم الحليب تاعنا يكون دافي مليح. لو طون لي الحليب ديالي راهو يدفى هنايا نجيو نوجدو لاباري تاع الفلون. كيما راكم تشوفوا معايا هنايا في الريسيبيون عندي 4 حبيبات ولاد الدجاج. كيما قلت لكم لازم يكونوا دافين، ما تستعملوش لي زو تاعكم وهما باردين. هنايا نضيف عليهم 3 مغارف كبار تاع ماكله تاع السكر، وهنايا راني رايحه نضيف عليهم تانيك مغرفه كبيره تاع ماكله قلت لكم بيان بومبي تاع لافاني. هنايا دو بريفيرونس تستعملوا لافاني ليكيد، لافاني سائله اللي ماشي متوفره معاها تقدر تستعمل بودر كيما انايا. هي دو بريفيرونس كيما قلت لكم من الاحسن تكون لافاني ليكيد باسكو قاصحه خير وتريح بنينه خير تاع لا بودر باش تغطي لنا كامل الريحه تاع لي زو. وهنا كيما راكم تشوفوا معايا نخلط بيان بلو فوي مانويل حتى يذوب لي كامل هذاك السكر مع الولاد الدجاج، يولي ما يبانش كامل.
فوالا نخلطو مليح مليح. انايا هنايا اليوم راني نخدم معاكم ان فلون كراميل غو كراميل كلاسيك. انايا دي فوا نوع فيه، دي فوا في هاد ليطاب نزيد لو غو تاع كافي، مولفه ندير مغرفه صغيره تاع ماكله تاع نيسكافي نخليها تذوب معاه يجينا بزاف بنين، سما يجينا ان فلون كراميل غو كافي. ولا دي فوا يطلبوه مني غو نوا كوكو. في هاد ليطاب نرميلو حفنه تاع نوا كوكو، فريمون يجي بزاف بنين. بصح اليوم حبيت نعطيكم لا ريسيت اوريجينال ونعطيكم هاد لي زيدي، وما داك نتوما ديروا لو غو اللي تحبوا تخلوه سامبل غو كراميل، سينو تعطروه بلو غو اللي حبيتو. فوالا هنايا توجور مازال نضرب بيان في لي زو مع السكر ولا فاني حتى ينسجموا لي مليح. اللي حبيت تستعمل باتور تقدر تستعمل باتور، بصح دو بريفيرونس تستعملوا غير لو فوي مانويل. هنايا لي زو تاعي راهم مضربين مليح، الحليب تاعي راهو دافي. في هاد ليطاب تبداو تفرغوا غير بشويه هكذا كميات قلال، او ميم طون تحبسوا وتحركوا بلو فوي. لازم تكونوا ان بو رابيد باش الولاد الدجاج تاعكم ما يطيبولكمش مع السخانه تاع الحليب. فوالا فرغوا كميات قليله وخلطوا بيان بالفوي حتى تكملوا كامل لا كونتيتي تاع الحليب. توجور نديروا كميه قليله رابيدمون نحركوا بالفوي كيما قلت لكم باش لي زيت تاعنا ما يطيبوش حتى نكمل كامل لا كونتيتي تاع الحليب. على هذا الفلون بزاف ساهل، لي زانغريديون تاعو ماشي مكلفين كامل، ورايح يجيكم بنين خفيف او ميم طون حيكون بريزونطابل. اون بليس ثاني راح يكون ريش اون فيتامين سورتو للدريريات الصغار، فيه دو لي اي دي زو. فوالا نكمل بلا ميم فاصون حتى نكمل كامل هاد لا كونتيتي تاعي تاع الحليب، نكملها ونرجع معاكم. هنايا كيما راكم تشوفوا معايا بعد ما جمد لي الكراميل ديالي اللي سبقناه في المول اللي حنديرو فيه الفلون، وهنايا عندي لاباري تاع الفلون راهي واجده. نبدا نفرغ في المول بسم الله. نفرغوا كامل هاد لا كونتيتي. اللي يحب يصفيه من هاد الرغوه يقدر يصفيه، بصح دوك تطفى وحدها تطفى. كيما شفتوا معايا المول ديالي تاع الفلون اللي حطيت فيه لاباري تاع الفلون راني حطيتو في بلا واحد اخر كبير عليه، باسكو هاد لو فلون كراميل يطيب في بان ماري، يطيب في حمام مريم. الوغ لازم تحطوا المول ديالكم في بلا يكون كبير عليه او ميم طون يكون عالي، باسكو رانا رايحين نعمروه بالماء سخون. هنايا لازم تعمروا المول ديالكم بالماء سخون هكذا، ما تعمروش حتى للفوق، جوست للنص تاع المول اللي فيه الفلون يتغطى النص ديالو برك، يطيب كيما لا كريم برويلي في ان بان ماري. اللي راهي انتريسي باغ لا ريسيت تاع لا كريم برويلي درتها معكم ديجا في الديبي كيف تحت لاشين، نخلي لكم لو لين ديالها في لا بار دانفو. اون سي جامي كش وحده تحب تجربها، ناجحه بزاف بنينه. فوالا هنايا راني وصلت للنص. وبيان سور في هاد ليتاب رانا رايحين ندخلو الفلون ديالنا باش يطيب. شعلت الفور ديالي على لافونس على 170 درجه. بالنسبه لا دوري تاع لا كويسون المده تاع الطهي انايا مولفيش بلي 40 دقيقه، وانتوما سا ديبون كل وحده على حساب الفور ديالها. ندخلوه يطيب ونتلاقاو ان شاء الله بعد ما يوجد. هاوليك هنايا الفلون ديالي بعد ما طاب بداو خرجتو من الفوق. لا دوري تاع لا كويسون تاعو شدت لي 40 مينوت هكاك، مده الطهي ديالو شدت لي واحد 40 دقيقه كيما قلت لكم كل وحده على حساب الفوق تاعها. نحيتو هذاك لو غران بلاطو اللي طيبتو فيه، نشفتو كامل بيان بلو بابي ابسوربون، حطيتو فوق لو بلان دو طرافاي قسمه برد مده 5 دقائق هكاك قسمه تخرج له هذيك لا فابور اي تو. دوكا تيك راني رايحه نغلفو بابي فيل وندخلو للفريجيدير باش يبرد، نخليه من 3 سوايع ونص حتى 4 سوايع هكاك. لازم يبرد لنا كومبليتمون باش نقدروا نديموليوه ونقلبوه في لاسيت دو دريساج. لو كان تقلبوه وهو سخون ماهوش ينجح لكم ويجيكم فاسد. الوغ نغلف انايا الفلون تاعي نحطوه في الفريجيدير يبرد ونتلاقاو كيف ان شاء الله باش نشوفوه في الشكل النهائي.
الوغ بعد ما خليت الفلون ديالي روبوزا بيان في الفريجيدير مده 3h30 3 سوايع ونص وخليته برد مليح وحكم روحو. هنايا غير بلو كوتو غير بالموس راني رايحه نبدا نديموليه معاكم. بسم الله. نجوزولو هكذايا في الحواف تاعو كامل في لي كوتي كامل غير بالموس. ميم الا درتوهم في دي غامكان صغار هادوك تاع الفلون انديفيدويل جوزولو غير هكذا بالموس باش يديتاشا فاسيلمون من المول. قيسو حتى لتحت فوالا باش يتنحى لكم فاسيلمون. وهنايا جبت لو بلا ديالي دو دريساج باش نقلبوه كيف فوالا. حطوه هكذايا ا لونفير وقلبوا المول تاعكم بهاد لا فاصون. بسم الله. فوالا روحوا معاه غير بالعقل هكذا اي فوالا الشكل ديالو النهائي. هاوليك حنايا بعد ما قلبتو معاكم كيفاش يجي. لي مورسو لي جاونا من الفوق برك نعاودو نحبطوهم هكذا باش لا ديكوراسيون تجينا شابه فيه. وكل واحد هنايا كيفاش يحب يخليه. اللي يحب يخليه سامبل يقدمو هكذايا ويقسمو دي بتي مورسو، واللي يحب يديرلو كاش ديكوراسيون خفيفه يقدر يديرلو بطبيعه الحال الشكل اللي يحب. هاوليك هنايا لو فلون كراميل ديالنا في الشكل تاعو النهائي. بعد ما حطيته معاكم في لو بلا دو دريساج زدتلو برك اون بوتيت توش تاع لا ديكوراسيون. درتلو هنايا حبه سوريس كونفيت مع وريقه تاع النعناع جوست بور لا ديكوراسيون. نتوما تقدروا ديروا اي حاجه متوفره معاكم في الدار كوم تقدروا تخلوه سامبل. شفتوا معايا لي زانغريديون شفتوا كامل لي زيتاب تاع لا بريباراسيون بزاف ساهل. ننصحكم باش تجربوه وتشاركوني تطبيقاتكم. نقسم معاكم هنايا ان مورسو نشوفوا كيفاش جانا. بسم الله. فريمون بزاف خفيف ولا غالموس راهو يمشي وحده. فوالا هاوليك بعد ما قسمتو معاكم فوالا شوفوا كيفاش جانا ما شاء الله عالي. لا كولور تاع الكراميل بزاف شابه وشوفوا شحال خفيف. فوالا باين بلي خفيف وناجح. نقسم معاكم شوفوا كيفاش يجي. بسم الله. فريمون ما شاء الله ريان ادير. بسم الله. بزاف بنين ننصحكم باش تجربوه. فوالا شهيتكم في الجنه ان شاء الله. الوغ هذه هي لا فيديو تاعنا تاع اليوم اللي كانت فلون كراميل في الفور. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتنجحوا فيها. الى عجبتكم لا فيديو تاع اليوم ما تنساوش ان جيم ان كومونتير اي ان بارطاج كوم توجور. واذا كانت هذه لا بروميير فوا دخلتي لاشين ديالي وعجباتك ما تنساش ديري ابوني باش يوصلك كل ما هو جديد. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو المقبل. مع السلامه.